اضطرت دول كتيرة ترفع الدعم بمراحل معينة، بس كان رفع الدعم جزء من تضحيات مطلوبة لتنفيذ خطة للخروج من الأزمات الاقتصادية. اللي عم بيصير اليوم بلبنان هو العكس، رح يؤدي رفع الدعم لصدمة اجتماعية قاسية، حتى تضل الطبقة السياسية والمصارف قادرين يهربوا من أي خطة بتمس بمصالحهم. وبعكس الدعاية اللي عم بتروج للسلطة، ما رح يوقف رفع الدعم استنزاف دولارات مصرف لبنان، ولا رح يأمن الاستقرار بسعر الصرف. أولاً، استنزاف الدولارات. قررت الحكومة التعويض على العيال الفقيرة ببطاقة شهرية بتأمن بحدود ال $137 شهرياً ل 750 ألف عائلة. إذا زدنا على كلفة البطاقة كلفة الدعم بعد تخفيضه، بتتخطى قيمة السيولة المطلوبة 2.6 مليار دولار بالسنة. لهلأ ما في مصدر لهالدولارات إلا صرف الاحتياطي الإلزامي الباقي بمصرف لبنان. مصرف لبنان هل سيساهم بهذه البطاقة؟ لابد أن يساهم في حال لم يأتي تمويل من الخارج. لا بديل. شو البدائل؟ المشكلة مش بالصرف، المشكلة إنه ما عم بتفوت دولارات جديدة للنظام المصرفي بدل الدولارات اللي عم تنصرف، وهيدا له أسبابه. طيرت السلطة دولارات مؤتمر سادر ودولارات صندوق النقد الدولي بعد ما اشترطوا اثنيناتهم مجموعة من الإصلاحات ما بتناسب الطبقة السياسية. رفضت المصارف تتحمل الخسائر وتعيد ترتيب وضعها، فبقيت الثقة فيها معدومة، وصار يلي معه دولار بيفضل يخليه تحت المخدة. ثالثاً، الأسوأ من عدم دخول دولارات جديدة هو إنه الدولارات القديمة استعملت لتهريب أموال سياسيين ومصرفيين. ما كان ممكن هالشي يصير لو ما ضلت السلطة تأجل قانون الكابيتال كنترول، وبالنتيجة رح يدفعوا الناس فاتورة رفع الدعم مرتين، مرة لأنه الأسعار كلها رح تغلى بشكل كبير، ومرة لأنه أموال المودعين الباقية بمصرف لبنان رح تطير. ثانياً، سعر الصرف. رح يؤدي رفع الدعم لتدهور كبير بسعر الليرة بدل ما يمهد لتوحيد سعر الصرف واستقراره. من بداية الأزمة اعتمد المصرف المركزي سياسة طبع الليرة لتأمين مصالح المصارف، مثل أنه يسددوا جزء من دولارات المودعين بالليرة أو يضلوا يقبضوا سندات ديون الدولة. عم تتحول كل هالسيولة اللي انضخت بالسوق لطلب على الدولار. مع رفع الدعم رح يزيد طلب المستوردين على الدولار بشكل كبير، لأنه الدولارات اللي كانوا يحصلوا عليها من مصرف لبنان رح يضطروا يجيبوها من السوق السوداء. وإذا قررت الحكومة توزع البطاقات التمويلية بالليرة بدل الدولار، رح يطبع المصرف المركزي هيدي الليرات ويعمل تضخم كبير بيلغي مفعول البطاقات. صار رفع الدعم فجأة على لسان الكل، إنه نرفع أو نرشد الدعم. إذا شلنا الدعم مثل ما هو هلا، رفع الدعم، الرفع التدريجي للدعم. واللي ما حابب يصدم العالم بيقول ترشيد الدعم أو رفعه تدريجياً. بس بالحقيقة ما في شي رشيد أو راشد بهالعملية اللي عم بتصير بغياب القوانين والسياسات يلي لازم ترفقها.